Alors بصحتكم بال 11 mai, aussi la liberté pour tout le monde. ان شاء الله تفوتوا هذا رمضان بالصحة والراحة، aussi la liberté pour ان شاء الله، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم ان شاء الله يا ربي. وما تنساوناش باش تابونو معنا في la chaîne وديروا j'aime وتبارطاجوا sans pitié، وربي يحفظكم ان شاء الله. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونبغيكم بزاف وازول. كاين partout الوطن تحرك، طرقان كاع عامرين الله يبارك. الشعب كاع خرج برا، راهم يلعبوا فرحان ان شاء الله. كلشي راه حال، les coiffeurs حلو وكلشي راه ما شاء الله. Tout le monde il est libre. Normalement لو كان تحوسوا عليها في الفيديو la dernière fois من درت فيديو غادي تسيبوها وخاويه تسافر، ما كان حتى واحد غير انا ندور. ان شاء الله ال mouvement برا تبارك الله، كاع les magasins حلو. دوك نروحو، يلاه نروحو كاع في رحبه ونشوفو شي كاين شي ما كانش. و les magasins كاع الشعب كاع راه متكسل في ال République، الابتسامة راهي كاع في وجوههم ما شاء الله. La liberté, la liberté. ال circulation partout، les magasins كاع راهم حالين. كون خلاو هذا مبلعينهم في ديارهم او بالدخان، mais الحمد لله رانا موالفين. راك تشوفوا كاع les magasins حالين، كاع القهاوي حالين، les coiffeurs كاع حلو، التحرك بدا، و vive la liberté. ونتمناها n'importe qui، وان شاء الله يجيب الخير ان شاء الله. وكما راكم تشوفوا ما شاء الله. هادو مين خرجوا هادو؟ تبارك الله، الناس كاع مقلقة، تحسب العيد نهار تاع عيد. La liberté، الشعب كاع يدور. Les magasins تاع الحلويات، les صوالح هكا تاع مشروبات اللي بغيتها l'essentiel. شوفوا خوتي كاع les magasins راهم حالين، الشعب تقول كان خالي فيهم زعما ما شاء الله، ويخدموا غاية الغاية. عزو اللون ما نساوهمش ان شاء الله. لا معليش خاوه الدخلة كي داخل يدير لك ال produit صوالحك كلش اللي حبيتي، اللي داير les gants يفوت normal، mais quand même يديرو دايرين كتلاسو obligé malgré داير les gants، بصح لازم باه يدير ال produit obligé. Bon هذه هي رمضان في الغربة في l'Europe. كل واحد الله يسهل عليه، كل واحد راه حره، l'essentiel الاحترام وبرك، ما يجيش حدا وجهك ويكملك وصافي داك ما كان. ابخي كي تكون صايم ما تحس حتى بحاجة، ياكل كاع قدامك ما على بالكش والو، عادية. الضربوا البرود ولا كريم صحتكم، حنا راه صايمين. راهي حله ثاني، والسينما مازال ما حلاتش، كاين زوج تاع les magasins، كاين بزاف les magasins تبارك الله اللي راهم حالين، وال mouvement ما شاء الله راه كاين. كولومبو راه هنا الشامبويات اللي خاصة، فهم les manteaux كاع حالين، بصح دايرين واحد ال système les produits تدخل للداخل obligé. Bon la plupart حالين، mais كاين magasin ولا زوج ماشي حالين. Bon هادو من خاطيهم رمضان، l'essentiel مصحتهم. حنا ناكلو la crème ما يغيريكمش، ناكلو la crème après. كي أذن على 29 نتبردوا ب la crème تاعنا هذاك اللي نشروه من ليدل ومن الالدي ومن الاوشو. نضركم ولا bon، كبروا قلوبكم وسمحوا لي. c'est cher، غالي بزاف. بابا ما غاديش نعيدوا les magasins، ما غاديش يحلوا. دودو راكي تشوفي كاع les magasins حلوا، ما كان لا نشرو من السيد باش يجيبوا لنا صوالح هكا نشوفوهم غير بعينينا واخر من يجيبوه لنا للدار ما يعجبوناش. تجيو تقيسي في ال magasin وتعيد بنتي ويعيدوا كاع الغاشي ويعيدوا تعيدوا العيد ان شاء الله والحمد لله يا ربي. وما شاء الله les magasins كاع la plupart حلو. C'est ça. شوف كي راهي متبردو. صحتهم. حالا ودايرين promotion شي هذيك. Après tout le monde presque كاع راهم محلين les magasins. اللي بغا خاصة حاجة ولا حاجة ولا يبغى يعيد، bon حنا نعيدو في centre commercial. ما شاء الله ما كان لا la police لا والو، دور كيما تبغي وراك libre. قال لك ما dépasser 100 كيلو، 100 كيلو على دارك كلشي تحرك. الشعب فرحانة، ما تعرف ما يعرفك يقول لك bonjour ويتبسم معاك. لو كانوا حابسين هما مساكين، تعرف نقولوا مساكين نوايا ما يخرجوش يخافوا من les amendes، ماشي كيما حنايا شوية جايين volontaires. قال لي الفلوند راه قدامنا en face لينا. تسمى les activités بارك الله la langue، toutes les langues، تسمى العربية l'anglais la plupart l'arabe. على قلت لكم باللي هنايا تنجم تقول السلام عليكم ولا azul fellawen، c'est ça. مش masque même les agents sécurité n'importe qui اللي يدخل في بلايص هكا تاع public عنده وين يكون كاين الشعب، les métros ولا les trains ولا هكا صوالح هكا تاع ادارة ولا n'importe حاجة، obligé يكون عنده masque. Sinon ما عندكش masque à partir de mercredi من الاربعاء ليا غادي يبداو les amendes. ديروا حطيطات تاوعك وكثروا les boîtes تاع les masques. Bon راني خازن، قال لي ما عندكش droit filmer l'agent sécurité، لازم demander autorisation. ايا laisse tomber باش demander autorisation. على بالي بلي ما jamais يقولوا لك OK filmer خيانة وصاي. هذا ما كان H&M راهي مبلعه. Bon كاين les magasins اللي راهم حالين وكاين les magasins اللي راهم مبلعين. كاين شي ماغازات ملاح حالين. راهي حلو magasin Nike. La liberté, la liberté, la liberté. درت دورة شابة لحقت عليهم حالين و ça va aller. دوك راني في ال étage التحتانية. رانا داخلين Lille Europe، المترو تاع Lille Europe والترانات اللي يدو ل partout. دورة calme، مكانش plein de monde mais ça marche tous، كلشي راه يخدم دروك، تنجم تفواياجي وين ما بغيت، كان تا مشكل. ما شاء الله. كاش plein de monde voyageurs، حاجة خفيفة هيا و بعد نشوفو واش كاين ما كانش. نروحو نوري لكم هذيك l'arrêt اللي قلت لكم عليها تاع les bus تاع BlaBla وتاع FlixBus، هادو اللي يدو moins cher، تروح ل n'importe بلاد تفواياجي معاهم. هنا مع هادو les bus انا تاني نستعملهم moins cher وملاح. هذه هي la préfecture تاع ليل. هاي ça va bien ça va طرق ربي يحفظك. هذا اصلا سموه boulevard la Liberté، مع انا نبغي la liberté وربي يحفظك. والنهار تاع اليوم le 11 mai c'est la liberté pour tout le monde، والناس فرحانة والحمد لله يا ربي، كاع الناس برا و les magasins حالين، les restaurants حالين، و la liberté pour tout le monde. و à partir de mercredi من الاربعاء الخطرة الجاية، من الاربعاء لهيها كاع لازم تكونوا ديروا les masques في بلايص تاع les publics، يعني يكونوا الشعب ميترو ولا train. كاع الخير ان شاء الله، وما تنساوناش باش تابونو معنا في la chaîne وديروا ال j'aime وتبارطاجوا sans pitié، وربي يحفظكم ان شاء الله. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونبغيكم بزاف، وازلوا في اللون.